تحس روحك انت مقصرة في حاجة باش كانت تلاقي يوفا هكا ب façon محليها وكل شيء، ولا ما قلتش forcément اصحاب، ما قلتش صديقه وكل شيء، au moins توفى معناتها relation بالباهي. سامحني. باهي باهي باهي، تبرد على الاخر، تفرشك، تبرد على الاخر. الحمد لله فما بوك. شوف نضال، انا ليومنا هذا، لانه هو موضوع فات وانا ما عادش نحب نحاسب روحي. لا، ساعات تبدا في موقف ما تعرفش روحك est-ce que اللي عملته صحيح ولا غلط. انا اللي عملته كان ردة فعل. وروين مثلا ما تقولش الانستغرام تتشعل الحكايه؟ شعل. باهي، normalement عبد كيف ما انا هكا، و surtout باللي تعدت بيه انت، يكره الانستغرام normalement، خاطر الانستغرام معناتها كان نرجع تزيد تركز تلقاه شعل الحكاية وزاد كبر الحكاية وزاد معناتها اللي ما اخذته من الانستغرام، j'ai l'impression اللي فيه وجيعه وواحد وكل اكثر من الباقي. باهي، نقول لك نضال. مثلا عبد عادي يكره الانستغرام ينحيه معناتها. انا كان باش تقول لي normalement عبد يكره الانستغرام، normalement عبد كيفي انا يكره العرس، انا لا. ما قلتلكش يكره العرس. نعطيك في des exemples، اذا كانت تعيش حاجات خايبة من حاجة راك باش تكرهها، انا لا. الحقيقة معناها فما حاجات تعلمتهم اللي ما عادش نعملهم في انستغرام، اما مش نكرهه كهو، juste شفت حقيقة العباد نضال، وليت نعرف، يمكن وليت انضج واوعى واذكى. اما انا انستغرام نحبه الحقيقه، انا j'adore le partage يا نضال، والله j'adore le partage، والله مش حتى خدمه، نحب نصور. معناها انا تو عندي برشا des moments نصورهم وما نهبطهمش. نحب التصوير ونحب نبارتاجي، فهمت شنو؟ شو اجي نقول لك، انا ما نلوم حد اليوم الحقيقه، باش ما نكذبش. كل انسان ينجم يكون في لحظة غش غلط عمل حاجه، ينجم يكون انسان راهو مش mature، ينجم يكون فما برشا عوامل، ينجم يكون انسان عباد تي صار وكهو يا نضال، صار وكهو. كهو، يلا نتعدي وشدي صار روحك. وكهو.